صراحة بلاي ستيشن في الفترة الأخيرة متسيدة شيء اسمه إعلام أو ميديا، والسبب الحاجتين معروفة: اللعب المشترك وألعابهم الحصرية وتصريحهم اللي واضح فيه الثقة. وأخيرا بعد ما توفرت نسخة البيتا المغلقة للعبة باتل فيلد، أعطيكم ردود اللاعبين اللي حتكون صادمة للغالب. ما زالت إشاعات البلاي ستيشن 5 والإكس بوكس 1 مستمرة، وهذه المرة إشاعة جدا قوية. سلام، كيف حالكم؟ إن شاء الله انكم طيبين ومبسوطين. وزي ما عودناكم في سلسلة الأخبار، اليوم عندنا أخبار جدا جميلة كذا، ما بقول مرة دسمة بس حاجة طيبة. بس قبل لا نبدأ باكم تشوفون اللعبة هذه وارجع لكم. Prospects can choose mentors as they meet in the world. Through their loyalty, prospects can learn additional combat styles and use their mentor's combat deck. طبعا هذه اللعبة حاليا موجودة في البلاي ستيشن بلس للمشتركين، يقدر يحملوها ببلاش، خاصة لعبة أبزرفر، أنصحكم تجربوها. وطبعا في تخفيضات وأشياء جدا كثير، أحسب لكم الرابط في الديسكريبشن اللي حاب يعرف، لأنه في ألعاب صراحة تخفيضات وصلت فوق 60%. حاجة ثانية، كلكم تعرفون لعبة ذا كرو نزلت وتقييماتها برضو كمان نزلت، فاللي يبغى يعرف تقييمنا لها هتحصلوا برضو الرابط عندكم في الديسكريبشن، فلا تستعجلوا تشتريها إلا لما تشوف تقييمنا لها. وحاليا قبل لا نبدأ نخش في تفاصيل الفيديو اليوم، لا تنسوا الاشتراك في القناة، نشر المقطع إذا عجبكم، اللايك والديسلايك، تعبوا رأيكم في النهاية. خلونا نبدأ. لسه عملنا لتقريبا 4 أيام 3 أيام نزلت فيديو تكلمت فيه عن لعبة ديث ستراندنج، وصراحة أشكركم على تفاعلكم، وخاصة في يعني واضح في ناس ما شاء الله عليهم داخلين جو مع اللعبة هذه. فآخر التصريحات من هيديو كوجيما المسؤول عن اللعبة، طلع لنا بتصريح صراحة جدا غريب، وزي ما قلت أنا أول في المقطع إنه اللعبة هذه عبارة عن ألغاز، أو التريلرات اللي بنشوفها عبارة عن ألغاز، ما هي استعراض للعبة وبس. طبعا وضح انه مواقع التواصل الاجتماعي عبارة عن مكان بصار الناس بتحب تتبادل فيه اطراف النقاش عن اي لعبة، وتشوف اذا كانت اللعبة تستاهل او لا. كلام ما هو جديد، بس اكيد له مغزى من وراء الموضوع هذا، لانه فعلا النقاش صار اكثر في الفترة الاخيرة، خاصة في مواقع التواصل الاجتماعي بشكل عام، واضح انه بيستغل النقطة هذه. وطبعا كمل كلامه انه كل شيء قاعدين تشوفوه انتو يشبه بالنسبة له معادلة رياضية ناتجها واحد، لكن الطريقة مختلفة، واتوقع انها واضحة الفكرة. يعني مثلا خلينا نقول الناتج 2، ممكن اقول 1 زائد 1 يساوي 2، او ممكن حتى اقول 4 ناقص 2 يساوي 2. فالطريقة وكيف انك توصل للناتج هذا هو هذا اللي يستهدفه هيديو كوجيما في التريلرات الخاصة فيه، انه ممكن النتيجة تطلعونها واحدة، لكن طريقة الاستنتاج حتختلف. يعني ممكن انا اشوف الخبر في موقع او عند شخص وانقله، او ممكن ان انا بنفسي اتحرى واجيب لكم الخبر، او ممكن حتى انه كل واحد يستنتج بطريقة معينة ويطلع بقصة لعبة ديث ستراندنج. على العموم واضح ان اللعبة يحتاج لها تركيز كثير، وما ندري صراحة، او خلينا نقول شخصيا ما اعرف اذا كان هذا الاسلوب يناسب فئة كبيرة من اللاعبين، لانه انا ملاحظ يناسب فئة معينة من اللاعبين اللي في الغالب يكونوا اذكياء ومتعمقين في الامور هذه، بعكس اللاعبين الكاجوال اللي مسيطرين الفترة الاخيرة ومركزين على العاب الاونلاين اكثر. خلونا نشوف رايكم تحت في قسم التعليقات. طبعا حاب اذكركم لعبة بي تي اللي هي سايلنت هيل، فاكرين اللي نزل لها تريلر قبل كذا على ايام كوجيما كان مع كونامي؟ حاليا اكتشفنا طريقة كيف انكم تحملوها، يعطي العافية لخالد، حتحصلوا طريقة كيف تحملوا اللعبة وتلعبوها في الديسكريبشن. The only me is me. Are you sure the only you is you? كلنا نعرف لعبة انشارتد، ويمكن بعضكم سمع عن المخرجة الخاصة بالسلسلة هذه اللي هي ايمي، اللي خرجت من فترة طويلة تقريبا إلى شركة إيه على أساس تشتغل على لعبة ستار وورز. لكن اللي صار إنه في حدث جيمز لاب بالتحديد في مقابلة مع إيرو جيمر، صرحت إنها خرجت فعليا من شركة EA، واللعبة اللي اشتغلت عليها اللي هي لعبة ستار وورز، معليش ما تعرف إيش مصيرها، وجاهزة ومرمية على قولتهم في الرف عندهم. حاليا كلنا نعرف إنه لمت لها كذا كم شخص وبتسوي استوديو خاص فيها، لكن ما نعرف تفاصيل ثانية. فأتمنى صراحة إنه ما تنتهي الآدمية هذه زي ما انتهى الشخص اللي اخترع لعبة جيرز اوف وار، وحاليا اعتزل عالم الجيمز. اللي فاكر اسمه يكتب تحت. عارفين في قطعة صغيرة خلينا نقول بيسموها MLCC، عبارة عن مكثف بيستخدموه بجهاز البلاي ستيشن 4، وحسب كلام جريدة وول ستريت انه القطعة هذه اللي تقريبا حجمها حجم الرز، واللي بتنتجها 3 شركات، واحدة منهم سامسونج، في عندهم مشكلة في إنتاجها، وفعلا صار فيها شح أو إنه صارت قليلة كإنتاج، فبالتالي حتهدد جهاز البلاي ستيشن 4
في فترة من الفترات الجاية انه يقل في السوق. فنصيحة اللي يبغى بلاي ستيشن 4 من الان يتحرك، لانه لو فعلا صار الشيء هذا في الايام الجاية، يعني حتى لو شركات حاولت تداري العجز اللي ممكن حيصير لها، ممكن تيجي فترة من فترات السعر حيرتفع بسبب انه الجهاز صار مقطوع في السوق. فحاليا اجازة فلحقوا على الجهاز. ما هو تسويق بس هذا تقرير. شون لادن المسؤول عن بلاي ستيشن صراحة طلع بالتصريح من زمان، كان ودي اسمع التصريح هذا، لانه فعلا هذه الرؤية اللي انا اشوفها بلاي ستيشن قاعدة تتبعها من فترة طويلة، وقد قلتها في اكثر من مرة انه شركة جريئة. فاختصر بكل بساطة رؤيتهم للسوق الالعاب بشكل عام ل3 كلمات على النحو التالي: الأولى ويجب والأفضل. الأولى يعني بتكون ألعاب فريدة من نوعها وبتكون الأول من نوعها، ولاحظنا فعلا جراءة بلاي ستيشن. عندنا مثال بسيط لعبة ديث ستراندنج، أتوقع أنها من الألعاب اللي فعلا نمطها جدا غريب وكلكم تتفقون معايا. يجب يعني في عندهم منتجات معينة ملاحظين أنه لازم يشتغلوا عليها حتى لو كان الموضوع فيه خسائر، زي عندنا موضوع الVR يعتبر من أهم التقنيات اللي بدأ ينجح تقريبا على حد تعبيره في الفترة الأخيرة. الأفضل وبكل بساطة حطها في لعبة زي God of War، زي عندنا لعبة Uncharted أو حتى Gran Turismo. ففعلا واضح انه بلاي ستيشن قاعدة توزع ألعابها على نمط أو قاعدة معينة، وبيحاولوا يستهدفوا فيها بدل من جمهور معين لا جمهور واسع وأكبر. وهذا أتوقع أحد أسرار فعلا نجاح جهاز البلاي ستيشن. تتفقوا تختلفوا؟ أعطوني رأيكم. والآن مع أخبار سريعة. نسخة الفاوندر باك من لعبة فورتنايت تنباع ما بين $150 إلى $450. للأمانة وبكل صراحة لعبة فورتنايت صارت مرتع للكسب المادي، سواء كان مشاهدات أو حتى مبيعات. لعبة فول اوت 76 لها عرض جديد زي ما انتم شايفين قدامكم، بيستعرض طريقة البناء وطريقة كيف انك تحصن القاعدة اللي حتكون فيها، والاجمل من هذا كله اصحابك كيف حيساعدوك. طبعا كان في توضيح للهجوم اللي حيجيك من بعض الوحوش الغريبة. صراحة متحمس اللعبة وفكر اني اسوي لها تقرير خاص فيها، لكن بعد ما اعرف رايكم. لعبة كول اوف ديوتي وورلد وار 2 والاضافة الجديدة اللي اسمها يونايتد فرونت، واللي متوفرة حاليا واولا لاجهزة البلاي ستيشن 4. بكل بساطة الاضافة فيها 3 خرائط جديدة للطور التنافسي او اللعبة التنافسي، بالاضافة لمهمة جديدة في عمليات الوار مود، ومع فصل جديد وحماسي لطور الزومبي واللي كان اسمه طريق العذاب. طبعا هذا بكل بساطة حياخذ اللاعبين في رحلة خلينا نقول ملحمية مليانة رعب ومواجهة دموية مع الزومبي. اللعبة اللي حتشوفوها قدامكم وار فيس حاليا موجودة بشكل مجاني على أجهزة الكونسول سواء بلاي ستيشن 4 أو إكس بوكس 1. جربوها واعطونا رأيكم، خاصة إنهم مطورينها كانوا شغالين قبل كده على ألعاب معروفة زي كرايسيس، فار كراي، وحاليا هانت شو داون. تسريب جديد للعبة سبلنتر سيل اللي حتيجي على البلاي ستيشن 4 في سنة تخيلوا 2019 بالتحديد في يوم 31 ديسمبر، وهذه المرة من موقع أمازون أتوقع الإسباني إذا ما خاب ظني. فصراحة شيء غريب. وطبعا التسريب ما وقف على كده، لأنه كمان وصل للعبة بلود بور 2، وفي نفس الوقت حط لها في تاريخ يوم 31 ديسمبر كحجز لا أكثر برضو في سنة 2019. صراحة أخبار غريبة وكثير من الناس تحمسوا، خاصة لخبر لعبة بلود بورن. فاعطوني رأيكم. جوزيف فارس اللي طلع لنا بلعبة أواي أوت حاليا شغال مع شركة EA على أساس بيسوي لعبة جديدة، وهذه المرة بإمكانيات وطموح أكبر. صراحة الآدمي هذا يستاهل، وأتمنى من شركة EA تحافظ عليه مو تخسر الناس زي كل مرة. قبل فترة افتكر تكلمنا عن لعبة باتل فيلد وحللنا فيه تريلر وحللنا فيه طريقة اللعب، وقلنا فعلا اللعبة مختلفة واضح اصلا من طريقة الجري والانيميشن والاشياء اللي ضافوها. صحيح اللعبة تتكلم عن الحرب العالمية الثانية واللي الى حد ما بتشبه الحرب العالمية الاولى، اقل من الناحية يعني النظرية او الشيء اللي انت تشوفه قدامك فعلا بيخليك تشك انه كانها اللعبة كوبي بيست. لكن اللي صار حاليا وبعد ما نزلت الكلوزد بيتا او البيتا المغلقة اللي حصرية على أجهزة البي سي في الوقت الحالي، طلعت لنا أغلب الآراء من اليوتيوبر ومن الإعلاميين بشكل عام إنه فعلا اللعبة مختلفة وتأخذ منك وقت إلى ما تتعود، لأنه فعلا تغيرت اللعبة بشكل كبير جدا. وأنا متأكد لو كانت الفترة الزمنية مختلفة كان أغلبكم لاحظ التغيرات الكثيرة اللي صارت في لعبة باتل فيلد. يعني بكل بساطة كل اللاعبين اتفقوا إن اللعبة فعلا ماشية في الطريق الصحيح،
وخاصة من ناحية الانفجارات اللي فعلا كانت جدا خرافية، وكل شيء شفناه في التريلرات كانت موجودة في اللعبة، ما في شيء فيك أو مختلف أو في داون جريد. فشكرا لدايس إنه مجهودهم فعلا خرافي، بس نتمنى الجزء الجاي ما يكون كمان حرب عالمية، ننتظرها تنزل على الكونسول على أساس نعطيكم الانطباعات الشخصية بعد التجربة. إذا حد جربها يشاركنا تحت في قسم التعليقات. حرب الجيل الجديد بدت، وحاليا بدت من الاكس بوكس. طبعا احنا عارفين في E3 تكلموا على انه الناس اللي شغاله على الاكس بوكس 1 اكس ونزلوا هم نفسهم اللي حيكونوا شغالين حاليا على الجهاز الاكس بوكس الجاي. وفي اخر التصريحات من فيل سبنسر قال انه جهازنا الجديد حنركز فيه على الالعاب، واحنا نعرف انه اهم شيء عندهم الالعاب بالنسبه للاعبين. اتوقع هذه نقطه لازم يركزون عليها مايكروسوفت شوي، لانه بدايه الجيل الحالي كانت جدا سيئة معاهم بسبب انه الجهاز بيحاولوا يخلوه حق كل شيء، وافتقدنا شيء اسمه العاب. في الجهة الثانية طلع لنا شيء جدا غريب اللي هي شركة اسمها بينك فيديو. طبعا هذه الشركة خلينا نقول تخصصها دعم الفيديوهات الى توصل 4K. طلعوا معانا بالصورة اللي حتشوفونها قدامكم، وواضح انه الجهاز غير معروف بالرقم او بالكود اللي انتم شايفينه اللي مكتوب added a new secret NDA ED بلاتفورم. ايش هو الجهاز؟ الاغلب قاعد يتوقع او شاك في جهاز البلاي ستيشن 5 او الاكس بوكس. الغريب مو هنا، الغريب انه نفس التسريبات هذه قد نزلت قبل كذا للبلاي ستيشن 4، وكانت بالتحديد قبلها تقريبا بسنه وبعدها نزل الجهاز. فهل فعليا انه دام انه نزل التسريب خلال السنه هذه حنشوف الجهاز ممكن على السنه الجايه، وممكن يبدا خطه التسويق له السنه اللي بعدها مثلا، او ممكن نهايه السنه الجايه؟ امور صراحه ما هي واضحه. ننتظر ان شاء الله معرض E3 الجاي اللي اتوقع حيبان اكثر توجه الشركات مع الجيل الجديد، والتحدي اللي واضح انه مشعل من الان ما بين البلاي ستيشن والاكس بوكس. الشركتين كلهم جابوا العيد في فتره من الفترات، واتوقع الفتره الجايه او التحدي الجاي حيكون هو الحقيقي. وبكذا يكون وصلنا لنهاية فيديو اليوم. أنا عارف ممكن يكون مو هذاك الدسم كثير، بس هذا اللي متوفر حاليا من أخبار. شكرا لكم ويعطيكم العافية لكم، وأهم شيء نشكر الشباب في موقعنا VGA4A بحكم أنهم هم اللي فعلا شغالين في الأخبار هذه. لا تنسونا اللايك والاشتراك، والهم من هذا كله النشر. سلام. I shut my eyes, trying not to speak, pretend that I'm dreaming. I smell your breath, not listening, but I still hear you screaming. Going under. One step away till you hear what I'm saying. Sounds like thunder. And the clouds are closing in.